السلام عليكم، تحية نضالية لجميع الاحرار، ازول، تحية جمهوريه. شكرا لكاع الناس اللي كيسولوا فيا واللي كيعيطوا عليا وتلا في التليفون وداكشي، مادام انا التليفون ديالي ولا تا هو عند الناس كلهم تقريبا، وما عيطني شي واحد ولا جوج ولكن راه بلوكيتو بالزربه. donc الناس كاع اللي كتسول فيا وهذه كنشكركم بزاف واللي كدعمنا واللي et cetera et cetera. اعتذر على شوية الغياب لان الامور فهمتي مشغولة ديامات، ما راه كاين مواضيع كثير على اللي غنهضروا. اليوم غادي نهضروا على المستجد ديال الغاز bien sûr والبترول. بالنسبة للناس اللي عمرهم ما شافوا الفيديو الخوت، راه كاين déjà حقائق خطيرة البترول والغاز المغربي، اجي تفهم، كنت درتو في واحد التاريخ شحال هادي، وانا ما كيتبين ليا ما الناس ما تفاعلاتش معاه بزاف، لان حتى المغاربة يعني يلا كيوصلوا للذهب، المسالة ديال الذهب المعادن هذاك الشيء، لان كاين ثروات كثيرة كي كتعرفوا اللي المغاربة ما كيعرفوش بقيمتها، لان حتى البترول والغاز ولا غير داك ال pipeline مثلا ديال الجزائر راه كتاخذ فيه المغرب 12% من la production ديال الجزائر اللي هو chiffre énorme، ولكن المغاربة راه ما عارفينش هادشي. المغاربة راه مساكن ديما زايدين عليهم في كل شيء وكيعيشوا يعني بواحد الدخل اللي هو ادنى في العالم كاع. راه خرج تقرير عاوتاني دابا نديرو فيديو لو فيتو حتى هو. donc غير باش نديرو واحد la mise à jour في هادشي الا بغيتو سميتو. كاين الناس اللي ما فهموش هاد الخرائط الخوت فهمتيني، وانا نحاول نسلط عليها الضوء باش يعرفوا شي شوية سميتو. دابا المغرب كي كتعرفوا راه مقسم الى مناطق، انت غتشوفوا شي خرائط في خرائط اخرى، وكل منطقة شدها شركة. هنا كنهضروا على les multinationales اللي هما مثلا شيل، مثلا فانغو، فهمتيني، واحد العدد كثير ديال كوناكو، بورافيدا، هذه حتى هي اللي غنهضروا عليها اليوم اللي هي شيفرون الامريكان والاستراليه et cetera. donc هادو كلهم شركات اللي شادين المغرب، وهادو غادي تشوفوا هنا مثلا وكل شركة شنو لاقيه. انا علاش لصقت الغاز مع البترول؟ لان الغاز والبترول دائما كيكون plus ou moins في نفس الشركات هما نيت اللي كيلقاو كيسميتو. وهي كاين مناطق اللي كيذكروا فيها مثلا الكوسموس، يعني كتكتب لك شحال كاع كاين من mètre cube، يعني الاكتشافات اللي لقاو داكشي. ولكن الدولة ديالنا حنا اليوم هذا مازال ضربها الطم. ها هو ال pipeline اللي ديال الجزائر اللي كياخذ فيه المغرب 12%. ها توندرا، le gisement ديال توندرا راه هو le même gisement اللي داخل عند الجزائر. وكاين هنا عاوتاني في سيدي مختار، وكاين حتى في البحر غادي الشركات اخرى غادي ندوزو لها حتى هي الا بغيتو باش تعرفوا. راه خوتي المغاربة راه بلادنا راه غنية بالثروات المعدنية. ها هو عاوتاني في البحر سميتو يعني هاد. donc هنا هادو ديال les fossiles وسميتو ماشي مشكل. راه ندوزو باش نعطيكم واحد الفكرة. هادشي راه المغرب الخوت، هادشي اللي كتشوفوه هنا التصاور، هادو تصاور حقيقية ال vrai. هنا لداخل فين كانت بورافيدا. اولا بعدا على بورافيدا هذاك الشيء كنت جبت فيه في الفيديو وداكشي، راه داروا ليه نفس الشكل ديال الذهب الخوت. نهار اللي بان الذهب وخرجنا حنا بالذهب وداكشي، مشاو غير في les sites ديالهم بداو كيخربقوا يزرقوا يحيدوا وتلفوا وداخو ولاو برامج في الراديو والفتنة ما الفتنة، وجابوا يعني الا كتعقلوا كانوا جابوا واحد مهندسه من الطاقة والمعادن كتكذب بان الذهب راه ما كاينش وداكشي، وفي الاخر تبين واتضح بان اليوم راه كلشي كيهضر على الذهب، وفعلا راه كميات كبيرة ديال الذهب كتستخرج. alors بورافيدا انرجي فاش مشيت كندخل لداكشي اللي سميتو كيعطيك aucun résultat trouvé، محاو كلشي من le site. راه اي حاجة كيمشيو لها الجمهوريين يحطوا في يديهم، عارف بان ديك الشركة غادي تنهي، ولكن هما حيت بولاداء حنا راه عندنا une copie ديال هادشي كله مسجلينو. donc داكشي علاش كنت قلت لكم الخوت فين ما تخرج شي حاجة ولا هادي راه باقي لا عاوتاني نعاودو نشرو اليوم، راه كتلقى داكشي في les pages ديالنا من ضمنهم organisation MRN داكشي، لانهم واخا يقدروا واخا يحيدوه صافي حنا راه عارفين الدراسة اللي داروا شنو سميتو. donc كاينين بحال هاد les genres de bateaux اللي هما كي دابا لان المسائل راه تطورات، راه ما بقاتش حتى كيبنيو لك la station ولا سميتو، راه دابا راه bateau كي فيه des pompes وفيه سميتو كيهبط ال sonde ويجلس يبومبي وشارجي في bateau اخر. وهي غادية ما بلا سميتو. ها انت عاوتاني هنا هذه شركة اخرى عاوتاني حتى هي شنو لقات من غاز في واحد العدد من المناطق اخرى، راه ماشي نفس الشكل، لان هادشي راه في المغرب الخوت كيف قلت لكم، هادشي هما le genre de bateaux اللي كيستعملوا داكشي سميتو. Alors هنا هما الخرائط، ها كيفاش مقسمين المغرب هما، شفتيه؟ يعني كل طرف واخده شركة. هذه General Energy، ها هي حتى هي واخده les licences واخده سميتو، هي وكوسموس وشركات اخرى. ها انت ها هو الخريطة تبين لينا احسن كيفاش زعما مقسمين كل واحد، يعني كل شركة راه واخده رسمي. هذه Drilling Info فهمتيني حتى هي بحال هاد الشكل، هما ها كوسموس، ها BP وكوسموس BP، ها شوفرون، ها Enel هادي ولا جنال ولا داكشي جنال oui. يعني كل وحده شنو واخده من طرف واخده سميتو. هنا Pura Vida اللي كانت ديكلارات بان في داك le plus grand gisement. بعد هذا الكلام راه ماشي ديالي الخوت، راه انا كنمشي كنبحث وكنجبد على ذكر البحث. هذوك اللي كيقول لك انت راه كتجيب لينا داك الشيء من الانترنت، اخويا مالكم ما جبدتوه نتوما الاولين، كنتو تجبدوه كلشي في الانترنت. ايوا مزيان عندكم الانترنت، جبدوا جبدوا وريو الشعب المغربي وقريوه وريو شنو عنده، ماشي حد قلت نوضلو فيا انا، ولكن انا مزيان، انا ما عنديش مشكل، انا نعرف فيا انا الا بغيت. Donc ها هما كيقول لك selon Pura Vida le gisement de Mazagan contiendra 3,2 milliards de barils de pétrole. وهذه راه comme estimation minimale. Donc وهادو هما اللي هضروا على le plus grand gisement في شمال افريقيا، هو هذاك اللي كاين في البحر اللي لقات Pura Vida. ها هو نوري لكم بالضبط فين جا، ما كاع حتى les chiffres les المعطيات سميتو et cetera. هذا حتى هو c'est un autre gisement، هذا ديال je pense حتى هو فيه الغاز ولا داك الشيء، راه شاد مع سميتو، لان الاخر كاين هنا انا نوريه لكم فهمتيني. ها هو هذا هو ديال مازاكان، هو هذا اللي هو ديال Pura Vida فهمتي. هذا واحد اخر، هذا ديال كوسموس. ها هو راه البحر ديالكم المغاربة راه كله غاز وبترول ولا حتى لداخل، راه غير ما ها هما عاوتاني. هذه حتى هي شنو الشركة هذه؟ هذه فهمتي ما عرفتش، ولكن راه كاين بزاف فهمتي. غتكون شي بلاتي كونكتيفيتي ماروكو. المهم ها انت كاين مقسمين لك المغرب، وعاد كاين دوك البلايص اللي فيهم هادشي شوية ماشي une grande quantité وداكشي، ولكن راه هي des quantités énormes في المغرب الخوت. وهادو راه خرائط ديالهم vraies وكلشي بناء على الدراسات اللي كيديروا، les tests اللي داروا et cetera، les tests sismiques et cetera et cetera. Donc ها هو مرة اخرى عاوتاني حتى هذا ديال سيدي مختار، شوف قداش اخاي ديالي سميتو. Donc صافي هنا حاجة اخرى، هذا الملك شاد لكم كلشي السماء والماء والارض. ملي قلت لك كتدخل Pura Vida، Pura Vida راه حيد. دابا غدا حتى هادو غتمشي تدخل les sites ديالهم غادي يبداو يطيروا. وإلا جينا نشوفوا donc المستجد اللي كاين اليوم في المسالة ديال سميتو، وهو هانتا Chevron annonce un budget d'investissement et d'exploration ديال 39.8 milliards de dollars ديال سنة 2014 حتى 2013 نفس الشكل، حتى ما قبل نفس الشكل، حتى من موراها نفس الشكل. يعني وهنا واحد العدد ديال الدول غادي تفرق هاد les budgets فهمتيني، من ضمنهم حتى المغرب. ملي كتجي تشوف هنا الخوت شوفرون، انا نخلي لكم les liens داكشي، كديرها في la recherche كيخرج لك 17 résultats فهمتيني. ها هي sign agreement for exploration offshore Morocco. فواحد le communiqué بعدا de presse ديالهم هما ال PDG ديالهم ولا غير responsable ديالهم كيديكلاري بان هما ils ne sont pas obligés باش يعطوك المعطيات كاملين. هذه جديدة ولات علاش؟ لان شي حوايج ما غيخرجوهمش ما غيقولهمش، ولكن الانسان اللي كيفهم راه غادي يفهم بزاف ديال الحوايج راسو. وانا نعطيك اولا بعدا déjà un chiffre de ce genre ما كيجيوش الناس وكيلوحوه. Surtout هاد les multinationales هادو ما كيجيوش عقل يديروا شي حاجة فابور لله في سبيل الله، ما كايناش، ça n'existe pas. Donnant donnant، اش نعطيك اش تعطيني. هادو ما كيجيو investir يلوحوا فلوسهم حتى كيعرفوا فين، حتى كيديروا على دراسات وكيشوفوا داكشي حتى بالاقمار الصناعية وكيديروا les tests sismiques، كيديروا beaucoup de tests، كيتاكدوا، كيقدروا يعرفوا حتى الكمية اللي كاينه واش ça vaut la peine واحد سميتو يمشي يجبدها ولا ما يجبدهاش. D'ailleurs ils ont signé les accords، 75% toujours ديال شيفرون و 25% ديال الطاقة والمعادن وديال معناتها. هو كاين واحد le PDF ديالهم نخلي لكم حتى هو سميتو. Donc هنا الا مشينا لهاد سميتو غادي تلقى بان هاد شوفرون دايرة اكثر من 17 ال projet في المغرب. بحال اش هاد les projets؟ هاد les projets كيكونوا كيديروهم دوك les grandes boîtes. مثلا حتى انا فاش كنت خدام هنايا في l'ex ENL كانوا كيديروا la commune طريق، rond-point، terrain، فهمتيني؟ Donnant donnant، نعطيكم le permis تصور. هادو راه دايرين حتى هما مشاريع اللي هي بحال هاد الشكل وما كبر كاع. علاش؟ لان هادو كيلعبوا في واحد la dimension les plus grandes. Donc حتى هنا دايرين مثلا المحافظة على، انت ندخلوا لهم مثلا نعطيك بعض الامثلة منهم. هذا c'est toujours داك le chiffre اللي كاين هنا على البيئه، فهمتيني؟ المحافظة على البيئة وداك الشيء في واحد العدد من الدول من ضمن المغرب. Marine mammals في Morocco، يعني كيمشيو يديروا حتى لمساعده، فهمتيني، البيئة وحتى بعض المشاريع اللي هي اجتماعيه، فهمتي؟ وكيف قلت لكم هذا الشيء راه ما كيدارش غير هكذاك، يعني كل من الناس راه عارفين شنو كاين و sûrement كي exploiter يو، لان ما غاديش يجيو ويبداو يديروا التبرعات، يتبرعوا غير هكذا وكذا. ولكن للاسف دولتنا حنا ما كتقول لنا والو. ها هو لان عندهم déjà هنايا 3 permis في هاد les zones. هادي راه ماشي داكشي ديال بورا فيلا، هادي راه بلاصة اخرى الخوت. بداو تحققوا مزيان في الخرائط، لان كيف شفتوا المغرب راه مقطعينو البحر ديالو، المياه الاقليمية كلها مقطعه يعني en zones، فهمتي؟ وكل zone راه bien sûr هما كيحدوها par GPS وداكشي، وكيعرفوا كل شركة ال permis ديالها فين عندها وفين et cetera. Donc المشاريع ها هو مثلا بحال هذا le partenariat santé de Chevron au Maroc progresse، فهمتيني؟ كيديروا يعني الاعمال الاجتماعية الا بغيتي تسميوها هنا نفس الشكل، فهمتيني؟ وحتى في العالم واحد العدد من الدول. Donc هاد الناس راه ما جاوش وكيديروا شي حاجة اللي هي غير هكذاك لله في سبيل الله، n'existe pas عند هاد الناس. للاسف دولتنا حنا ما كتقول لنا حتى شي حاجة، مخبى علينا كل شيء لحد الساعة. كتعقلوا فاش كنخرج الملك واحد التاريخ و déclara بان راه كاين البترول وهادي، donc حتى هو راه ما جاش وخرج وقالها شوية ويتندم مع الحال وما يسكتوا على القضية، وها هو le résultat. يعني راه كاين. Donc مادام الشعب المغربي هو ساكت وعايش في دار فلو، راه الناس راه كيسنيو صاحبي في les contrats. ها هو biodiversity Morocco partner building سميتو Wildfields partner to protect biodiversity، يعني حتى البيئة ولا biodiversité حتى هي protection. هاوك فيلدين شنو اخر؟ Biodiversity 2013 review من 2013 هما كي سميتو سيبلون report، ما عليناش. Donc هذا هو اللي كاين الخوت فيما يخص الشوفرون، وما عرفتش علاش باقيين ساكتين حنا المسائل هادو. واش كتخافوا من الميريكان؟ راه الميريكان هما نيت راه في خبارهم، راه هما نيت اللي شادين تما، هما اللي جايين هما اللي جايبين les bateaux وداكشي. ولكن هادشي باش ما يعرفوش الشعب المغربي يقولوا لكم، يبقى يقولوا لكم راه الشعب يعني راه البلاد فقيرة وصافي وتتمشوا عند الله. فهمتيني؟ الا ضيعك البشر ما يضيعكش الله صاحبي، تمشي للاخره والاخرة خير لكم من الاولى. وانتم شفتوا ولاد الحرام حتى خرجوا حتى المتاسلمين ديال بالكيران وداك الشيء ما بقاوش باغيين العلمانية. علاش؟ لان هي اللي غادي دير لهم حد اللعب. التلاعب بالدين، وما بقاوش يضحكوا على الناس بالدين، ما بقاوش قاله مقاله، فهمتيني؟ وهما راه الملايير كتمشي وانت جالس اخويا، بقى تابع اللحية وقول هذا راه راجل مزيان متدين ما غاديش يديرنا et cetera et cetera. ولكن انا جد فرحان في الحقيقه، لان كاين واحد النوع من الوعي عند الشعب المغربي، ما بقيتيش كضحك عليه. الشعب المغربي بدا كيعرف بزاف ديال الحوايج، وهذا بفضل يعني واحد العدد ديال الناس اللي كيقوموا بواحد المجهودات اللي فضح يعني هاد المسائل الثروات. ما كنهضرش على هذوك اللي الجمهوريين ودوك اللي لاعبين لينا فيها جمهوريين وجاو صحاب راكم عارفين، فهمتي، لا داعي هادو ما يستحقوش كاع سميتو الواحد يهضر عليهم هذوك في الحقيقة. mais ها انت اخويا ثرواتكم اخويا راه هي كتنهب. هذا القتلة شوف اخويا، شوف وهذا الخبر تا هو ما دوا عليه حتى شي واحد. ارتفاع عدد القتلى اثر غرق قارب بسواحل الناظور، 20 غريق مشى بسكوك مسكين. علاش؟ لان المغربي فاش كتقول له تهضر على حقك ما يدويش، وشنو بغيتي دير؟ هو يفضل يموت، يفضل يموت يهضر على حقه في المغرب، لان كيعرف راسو يهضر على حقه. ولكن عاوتاني الخوت راه خاص يعني دابا مادام الامور بدات راه خاص واحد النهار يتفقوا عليه هاد الجمهورية الاحرار و évaluer مزيان، لان اي خطوة من هنا لقدام الا ما كانتش محسوبة مدروسة راه تقدر يعني تخرج ماشي في صالحنا. donc واحد النهار يعني راه خاص يتفقوا عليه المغاربة باش يبداو في الاعتصامات مباشرة. راه خاصكم تشلوا ليه الحركة الاقتصادية الخوت، ولا سيما حتى الناس اللي في الخارج. يعني راه هضرنا في هذه المسائل شحال من مرة، يعني كتمشي كتبدا تروج ليها في السلعة ديالو هو، et pourtant هو سبب المعاناة ديالك، هو السبب اللي باش غربك انت ولا 12 مليون ديال المغاربة اللي في الخارج، وباقي كيبيع لك كلشي. انت client ديالو ابتداء من السكن الاقتصادي اللي كتشري، ولا السكن كيف ما بغا يكون، ولا الحديد ولا السيما ولا القهوة ولا l'assurance ولا، لانه هو اللي شاد البلاد كلها يعني. وفوق هذا يعني راه كنتمنتناو ب 700 مليون في النهار، هذه راه ما كديرها حتى شي دولة في العالم. انا براسي فاش كنقول الطاليين كيبقاو حالين فمهم، ما كيتيقوش et pourtant راه مكتوبة في الجريدة الرسمية، راه باينة ومعروفة وكلشي اللي كيعرفها، ماشي شي حاجة جديدة اللي غادي عاد نبقاو الناس سميتهم. donc هذا هو اللي كاين الخوت pour le moment. كاين هادي شي فضيحة ديال المخابرات، ما المخابرات دابا ندوزو لها حتى هي نشوفو الا فيها شي حاجة. ها انت شوف البلاد، ها تشوف البنك المغربي عجز الميزانية يتفاقم، وقطاع الفلاحة فقد 152 الف منصب شغل. وسيدهم ها هو راه شرا لك اليخت بمليار. عاوتاني فينا هو دابا نجبدو لكم، كان عندي هنا je pense un truc comme ça, oui. عاد شرا واحد اليخت من الطاليان je pense. Non هذا شنو هو؟ هذا هادي تنجيولات، هادي واحد ال société اخرى، هادي خليها من بعد. OK déjà انت اخي ديال انت محمد VI s'offre un nouveau yacht à 1 milliard de dirhams، مليار ديال الدرهم. هادشي وليدي وجلس انت يبقى تسنى الله يحررنا، الله دابا يجي الله غادي يحررنا. الله وليدي اللهم انت اخي وهضرتي على حقك، لا شفتي شي حاجة غيبقاو يضحكوا عليك بالعرقيه والامازيغيه والايديولوجيه وبالاسلام وبالدين وبالتدين وداك الشيء، وانت الثروات ديالك كيمشيو. علاش؟ انا راه حقكم اخويا. انت شوف et pourtant ماشي هو اول واحد اللي عنده منه، انت هذا كيتعتبر le sixième yacht le plus gros في العالم، شاريه ولدو le plus riche، بنتو la plus riche، عائلة كلهم les plus riches، وانت هو هذاك اللي كياخذ ادنى مدخول فوق الكره الارضية. هادي اش كاين القضية؟ ما عرفتش انا هادشي. خلينا نشوف وشي وحدين قال لك حنا هما الخونة. عرفتي راه دابا راه المصطلحات كلها تقلبات وتقلبات، فهمتيني؟ وما عرفت هذوك اللي قال لك اخا باغيين البرلمانية، نجيبو الشفار، هيا شنو بغينا ندير؟ نجيبو يسود ولا يحكم. هادشي الانتهازيه، هادشي الخيانة فين هي؟ ايوا مزيان. انا اللي بغى يقول شي حاجة يتفضل، يخرج عند الشعب المغربي يدوي معاه، شوفوا الناس اللي عنده شي مشروع يخرج به. انت حتى من دوك اللي كيقول لك بان تشفين راه كتمولو، ارضوني كاع كتمولني العدل والاحسان، اي العدل والاحسان تمولني انا. دير الحماق وصافي. ما هذاك الشيء راه كله راه ما يخدمش ليكم. شوفوا شحال ديال المعقول، ما باش تبقاو ديروا les fake comptes وتبقاو تمشيو تكتبوا لبعضياتكم وخرجوا بداك الشيء. فضيحة تشفينا والعدل والاحسان. قالت لي العدل والاحسان غادي تمولك. حباق وصافي. مزيان مزيان كلشي مزيان. ديرها غير زوينة، راه كتوصل. راه تقدر تكذب على الناس مرة جوج، ولكن ما تقدرش تبقى تكذب على الناس الحياة كاملة، ما يمكنش. واحد المرة غيعيقوا بيك وغادي، واللي عنده داكشي vrai راه باين vrai، اللي عنده عنده، اللي ما عندوش راه ما عندوش. فهمتي؟ ايوا هو مزيان بعدا ملي لقاو ليهم سلمى، راه au moins راه سلمى لقينا لك زويزو. سير خوضها، سير خوضها، راه صافي راه خرجات غادي تطلق دابا، راه قال لك طلقات صافي، طلقوا رسميا، مسينا وطلاق. تحياتي لكم الخوت. حنا راه ما دايم، حنا راه عمرنا ما غادي نتصالحوا، حنا راه عمرنا ما غادي يعني نوقفوا من هادشي الخوت. حنا عارفين راسنا بان اللي دخل لهاد الطريق هادي راه ما بقى عنده فين يرجع. ونهار اللي دخلنا لهادشي دخلنا ليه عن القناعات، وضحينا بالغالي والنفيس، وعمرنا ما جينا نحاسبوا شي واحد ولا نقولوا ليه علاش ولا خاصك ولا مثلا ولا. Si c'est à refaire غنعاودها. فهمتيني؟ باش يبقاو يضحكوا عندنا حنا عائلة ديال البكر الخير، عاطين غير la belle vie وعاطين غير الشعب المغربي مسكين هكا كيضيع، ما عندها حتى شي معنى. هذه من جهة. من جهة اخرى كاين بعض الناس اللي كيقول لك اخا حيت انت اعتبرتي الاسلام المسلمين وداك الشيء، اعتبروه كانه خوف وكانه انتصار. شي من اعتذرت لان عارف المغاربة ما غيفهموش شي حوايج في الدين. لأن صعيب على بنادم باش يمشي يدير البحث الديني والبحث العلمي والبحث التاريخي ويقارنوا فيما هو بينهم ويفهم ويوصل ما هي وما لونها. ومادام نحن كنحملوا واحد المشروع علماني الا وراه خاصة المسلمين يلقاو المكانة ديالهم فيه. donc هناك مشاكل كثيرة في الدين، يعني ما قلناش خاص مراجعه، خاص التنوير، خاص بزاف ديال الحوايج، ولكن هذا ليس بانتصار. شي انتصار هو النهار اللي تسقط داك النظام. وما عرفتش اخا واش انت واش لاعب الماتش معايا انا ولا لاعب الماتش مع محمد السادس ونظام محمد السادس، لان ما اعده انتصار وهو النهار اللي غيسقط داك النظام وتبني لراسك واحد الدولة علمانية كيف هاد الدول اللي كيجيو المغاربة يموتوا باش يوصلوا ليها. فهمتيني؟ هذاك هو الانتصار. ملي كان عندك انت انتصار حيت ما عرفتش اخا بنادم كي كيفهم، يعني حتى في الحوايج ما كتهضر dans un sens وكيفهموا في dans un sens وكيبغيو يوظفوا راسهم في شي حوايج اللي هي ما عرفتش كانوا صافي. المهم ما عليناش، ما نطولش عليكم اخوتي المغاربة، تحياتي لكم. حنا راه نستمروا ديما، ومزيان هادشي كله اللي طرا في الحقيقة، لان كيزيد يبين لينا فعلا الناس اللي كتناضل واللي عندها مواقف ثابتة، والناس اللي هي كانت داخله هنا غير باش دير الباز ونوليو مع مولاهم هشام ولا نوليو مع، فهمتيني؟ راه قلت لكم بان هذا المشروع ديال البغلمانيه غادي يهلوا ليه بزاف ديال الناس وحتى جماعات ولما لا غتلقى حتى النهج الديمقراطي ودوك الاحزاب ومنيب والى اخره. ولكن الشعب المغربي هو اللي غادي يقول الكلمة الاخيرة ديالو. حتى دابا نشوفوا راه ما تبقاو تكذبوا على الناس، وراه ما يعني تبغيو تخرجوا هذه الملكية من باب واسع. وراني حطيت واحد العدد من الاسئلة ما كاينش فيكم كاع اللي يقدر يجاوبني عليها. مثلا كي غادي نحاكموا محمد السادس، ان هناك جرائم، شتى انواع الجرائم في هذه الملكية البغلمانيه ديالكم نتوما. واش 80% من الاقتصاد المغربي غادي تبقى عند العائلة الملكية؟ وجاوبونا. هذاك اللي نتوما باغيين ديروه يسود ولا يحكم، وقال لك اسيدي النموذج المغربي راه مزيان. وملي هضر على مرسي ميمات، مرسي تا هو موضوع اخر خاصو حلقة بوحدي. ما باش هضر على مرسي اللي مات، قال لك انا نظن السجون عندهم في مصر في شكال العبارة باين السيد راه نضاو عليه. mais المغرب واش ماشي بحال مصر؟ نقدر نقول لك انا المغرب اكثر من مصر. داكشي اللي السعودية ما وصلش واقيلا للمغرب، راه الفضائح ما كتبانش ما كتخرجش ما الى اخره. والمغاربة مساكن فاش كتجي فيهم كيتكمدوا في قلبهم وكيسكتوا. قليل اللي كيكون عنده ديك الشجاعة انه يخرج ويواجه، لان مجتمع امي فيه نسبه كبيرة من الامية والجهل، داكشي راه طرحمكش. علاش؟ لان صنعوا لينا ما يسمى بالدولة البوليسيه، اللي كيولي الشعب هو بوليسي ينوب على البوليس في بعض الاشياء، من التبرقيق، من بزاف ديال الحوايج. المهم تحياتي لكم والى الفيديو المقبل، شكرا.